Salam alaikum. On va continuer notre cours. Donc, عندنا وصلنا دابا أننا خدينا الملاحظات ديال الإدارة وعرفنا الناجحون والراسبون. دابا بغينا نزيدو واحد لا كولون اللي كتعطينا الترتيب. نسيليكسيوني لا كولون ديال المعدل. Bouton droit, insertion. D'accord. Fusionner et centrer. فوق الترتيب ديال كل إليف يعني كنعتمدو على المعدل. المعدل الأكبر هو الترتيب الأول. المعدل الأصغر هو الترتيب الأخير. يعني لو برومي هو اللي عنده معدل كبير. On va appliquer une formule égale. نكليكي على fonction. Voilà, كتخرج ليا la boîte de dialogue insérer une fonction. La fonction ديالي هي range. هي le rang. عندي la boîte de dialogue argument de la fonction. Le nombre غادي نكليك على المعدل العام la première cellule. نكليك على référence يعني غنسيليكسيوني كاع المعدلات اللي عندي ديال القسم كامل. فوالا هنا في لوردر يعني لوردر هو اللي غادي يكتب ليا هو اللي غادي يعطيني لو بروميي لو دوزيام لو تروازيام اكسيتيرا. دونك ملي تيكون عندنا ملي كنبغيو نرتبو من الاصغر الى الاكبر يعني كنديرو في لوردر ايتيغال 1. ومني كنرتبو من الاكبر الى الاصغر غنعطيو لوردر 0. دونك اعلى نقطة هي 0 نعطيو في لوردر 0 باش يبدا لنا من اعلى نقطة. ادنى نقطة هي 1. اذا هنا غادي ندخلو اعلى نقطة يعني غيبدا لينا باعلى نقطة يعني لو برومي وغيمشي لو دوزيام حتى الاخر. اذا اعلى نقطة غادي ندخل في لوردر 0. غادي نزيد هنايا في لا ريفيرونس باش يبقى محافظ ليا على لا كولون نفس لا كولون. غنزيد دولار غنزيد كذلك دولار سي 40. اوكي داكوغ خرجت لي 1,00. دونك هنايا انا خصني لو برومي ماشي ان نومبر ديسيمال يعني جو كليك على لو فورما دو نومبر et je sélectionne autre format numérique. Nombre غادي le nombre de décimal نرجعو ل0. اوكي فوالا نكليكي دوبل كليك باش يعطيني الترتيب ديال القسم كامل. دابا هنا كيف ما كنلاحظوا ان يعني خصني واحد لو كونترول باش نعرف واش لا فورمول جوست ولا ماشي جوست. اذا في هذه الحاله شنو كندير واحد لا ميزون فورم كونديسيونيل يعني غندير واحد لا كولور باش نكومباري بين المعدلات الكبيره والمعدلات الصغيره. داكور غنسيليكسيوني لا كولون ديال الترتيب ونكليكي على لونغلي اكوي ميزون فورم كونديسيونيل. نمشي لجيري لي ريغل nouvelle règle appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent
appliquer une mise en forme uniquement aux cellules contenant la valeur de la cellule compris entre نخلي compris entre غندير من 1 حتى ل 10 من 1 حتى ل 10 يعني لي دي برومي يكولوريهم ليا une couleur OK OK appliquer OK voilà le premier 13,51 le deuxième 11,93 le troisième 11,68 le quatrième 11,53 le cinquième 11,32 le sixième 11,17 le septième 10,90 le huitième 10,83 le neuvième 10,81 le dixième 10,81 وإلا بغيت ندير واحد لو كونترول ابروفوندي شنو غادي ندير غادي نسيليكسيوني الترتيب مع المعدل العام نسيليكسيوني لي دو كولون كوبي ونجي لهنا نسيليكسيوني دو كولون on clique sur le bouton droit on dit coller les valeurs اللي فيها mise en forme des valeurs de la source هذه هي اللي خصني نكليكي باش كتحافظ لي على الفورما تحافظ لي على الكولور تحافظ لي على لا mise en forme داكوغ دابا هنايا سامبل غنخليها مسيليكسيونيه وغادي ندير لو تري دو A à Z فوالا ها لي دي برومي فوالا ها هو 13,51 لو دوزيام كذا الى اخره صافي فوالا هو عزل لي هذيك لا ميزون فورم اللي درت كونديسيونيل غير بور كونترول دابا غنكالكوليو لو نومبر ديال لي زيليف ايغال ان بي double clic on sélectionne الرقم الترتيبي entrée on a 35 élèves بالنسبة للمعدل ديال القسم égal la somme double clic on va choisir معدلات ديال القسم كامل la somme ديال المعدلات ديال القسم كامل غادي نرجع لا فورمول ديالي نسد القوس ديفيزي باغ لو نومبر دي زيليف هو هذا اونطري دونك عطاتنا 10,51 غنشوفو كذلك أكبر معدل وأصغر معدل أكبر معدل égal la fonction max يعني le maximum sélectionner المعدلات ديال القسم كامل باش هو يكالكولي لو ماكسيموم entrée فوالا أكبر معدل هو 13,51 غنشوفو أصغر معدل égal min le minimum double clic on va sélectionner معدلات القسم entrée
فوالا. أكبر معدل هو 13.51، أصغر معدل هو 8.69. إلى اللقاء مع الدرس القادم إن شاء الله تعالى.